هيا حلوين، معكم صيدلانية رولا من وصفات ماما مع رولا. هلأ شتوية، موسم رشح شو بدنا نقول كمان، وسعلة وانزعاج كل أعراض الرشح. خلونا نحكي اليوم عن السعال. شو هن النصائح اللي ممكن تفيدكم هيك لتخفف من أعراض السعال المزعجة؟ أول شغلة إنكم تشربوا كتير، اشربوا قد ما فيكم سوائل. هذا الشي بيخلي الإفرازات المخاطية تطلع بسهولة أكتر وما تتضايقوا منها. تاني شغلة، المشروبات الدافية كتير بتساعدكم كمان. تاني شغلة هي إنه وقت تناموا حطوا مثلا مخدتين إكسترا. هذا الشي بيعطيكم وضعية أريح وبيخليكم تحسوا إنه ما بعرف شو بدكم تحسوا، يعني إنه بترتاحوا من الساعة هيك بتصير أخف. ثالث شغلة وهي الأخيرة والمهمة كتير كمان، ابتعدوا عن أي بيئة فيها هيك دخان، أرجيلة، فيب، أي شي من هذا الشي، لأنه الدخان رح يزعجكم ويخلي السعلة تكون أسوأ. لا تنسوا تتابعوني بكل جديد واشتركوا بقناتي وصفات ماما مع رولا لتشوفوا كل جديد. باي باي.